السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد سنكمل فيه نظريتنا المتعلقة بتغيير نهاية هجوم العمالقة. كان من المقرر تنزيل هذا الفيديو في نهاية الأسبوع الماضي، لكنني كنت مريض ولم أستطع فعل أي شيء طوال الأيام الماضية، ولهذا قد يبدو لكم صوتي مختلفا نوعا ما. سنقسم فيديو اليوم لقسمين. قسم أول سنتحدث فيه عن بعض الدلائل التي تشير لتغيير نهاية هجوم العمالقة، والقسم الثاني سنتحدث فيه عن موعد صدور كل من التريلر والبارتي الثالث من الموسم الرابع. وكما عودتكم هذه القناة بتقديم الدلائل عوض تلوين الكلام كما تفعل أغلب القنوات. إن كنت جديد فأنصحك بمتابعة الفيديوهات السابقة بالترتيب لتفهم أكثر عن النظرية. لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك وإضافة أكثر من تعليق لكي تساعدني في نشر المزيد والمزيد من النظريات، فاليوتيوب لا يرشح هذه النوعية من الفيديوهات في المدة الأخيرة. قبل أيام نزلت تصويت في المنتدى وقلت لكم هل سيختار آرمين في الأنمي الصداقة أم أنه سيختار الحقيقة. الغالبية العظمى اختارت الخيار الصحيح وهو الحقيقة، فكثيرا ما تحدثنا في هذه القناة على أن آرمين سيختار الحقيقة في الأنمي عوض اختياره للصداقة في نهاية المانجا، وهذا كان استنادا لعدة دلائل أبرزها ما حصلنا عليه في المعرض الخاص بهجوم العمالقة. هذا المعرض طرح فيه سؤال مهم وعميق جدا، وللتذكير فقد تم وضع 3 أسئلة لكل شخصية من الثلاثي إيرين، آرمين وميكاسا، لكن ما يهمنا اليوم هو السؤال المتعلق بآرمين، والذي يقول هل سيختار آرمين الحقيقة أم أنه سيختار الصداقة في النهاية. في نهاية المانجا اختار آرمين الصداقة وفضل إنقاذ ما بقي من البشرية مما أدى لدمار جزيرة بارادايس، وهذا لأنه في الفصل 121 وتحديدا في ذكريات غريشا رفع آرمين يده اليمنى لأنه اختار الجانب الأيمن لشعار فيلق الاستطلاع الممثل لنا في الجناح الأيمن. لكن الغريب والعجيب في الحلقة الرابعة من الموسم الرابع البارت الثاني والتي اقتبست نفس الفصل رفع آرمين يده اليسرى، وهذا لأنه هذه المرة سيختار الجانب الأيسر من شعار فيلق الاستطلاع الممثل في الجناح الأسود، وبالتالي فآرمين هذه المرة سيختار الحقيقة في الأنمي ولن يقف في وجه إيرين، بل العكس تماما، حيث من المتوقع أن يكون حليفا لإيرين حتى النهاية. المشهد أيضا لم يتم تعديله في البلوراي، وهذا ما يزيد تأكيد أنه وضع لكي يلمح لنا على اختيار آرمين في نهاية الأنمي. اختيار آرمين للجانب الأيسر تم التلميح له أيضا في أغنية بداية الموسم الثاني، والمشهد أمامكم ولا يحتاج لتفسير أكثر، لأن آرمين ممكن يكون الناجي الوحيد من ضمن التحالف، وهذا كما قلنا في البداية، واختياره للجهة اليسرى من شعار فيلق الاستطلاع. حركة اليمين واليسار قام بها استوديو مابا طوال البارت الثاني، ومن الممكن أن تكون هذه التعديلات هي ما قيل عنها في مقابلة صناع العمل، حيث قيل أن إيسياما أصبح يعطيهم أوراقا ونصائح لبعض التعديلات فاقت ما كانوا يحصلون عليه سابقا. 根底に対して毎回チェックは入れてもらっているのですごく忙しそうだなって感じだったんですけど、この文章が A4、前まで A41 枚ぐらい2枚ぐらい来るようになったっていう。في الحلقة 12 والأخيرة من البارت الثاني، وتحديدا في مشهد السفينة المتجهة لدولة الهيزول، رأينا مشهدا معكوسا مرة أخرى مثل باقي المشاهد التي تحدثنا عنها في الفيديوهات السابقة. ولكي نفهم أكثر دعونا نذهب للفصل 123. في هذا الفصل رأينا كلا من إيرين وميكاسا في السفينة، وللإشارة فقط فإن المشهد في المانجا كان من الأمام، فحاولوا تخيله من الخلف لكي تفهموا أكثر. إن دققنا جيدا فقد تم وضع إيرين على جهة الجناح الأبيض والأيمن من شعار فيلق الاستطلاع، في حين أن ميكاسا تم وضعها في جهة الجناح الأسود من الشعار. لكن إن ذهبنا يا أصدقاء لنفس المشهد في الأنمي سنرى أن استوديو مابا وضعوا هذه المرة المشهد من الخلف، وتم وضع إيرين بزيه الأسود على الجهة اليسرى من شعار فيلق الاستطلاع والتي تمثل لنا النهاية السوداء في الأنمي، في حين تم وضع ميكاسا بزيها الأبيض تمثيلا للجناح الأبيض من شعار فيلق الاستطلاع والذي يمثل نهاية المانجا. وكأنهما وضعا هذه المرة في الأنمي لكي يؤكد لنا استوديو مابا أنه ستكون لدينا نهايتين، بطليها هما ميكاسا في النهاية البيضاء وإيرين في النهاية السوداء.
هذه الحركة رأيناها مرات كثيرة في البارت الثاني، وهي من أبرز التلميحات على كون النهايتين حقيقة وليست خيال. في المانجا أو النهاية الأولى، الشيء الوحيد الذي جعل ميكاسا تقرر قتل إيرين وهو رؤيتها لذكرى الجدول الزمني الأول، حيث أخبرها إيرين بأن تنساه وترمي الوشاح بعيدا. لكن ماذا لو رأت ميكاسا في الأنمي ذكرى لنفسها في المانجا، وتحديدا سترى هذا المشهد وهي تتمنى رؤية إيرين مرة أخرى؟ فهل ستستطيع ميكاسا فعلا أن تقضي على إيرين هذه المرة، أم أن تراجعها ما سيتسبب في موتها في نهاية القصة؟ في الفصل 86 ظهرت صورة لعملاق يومير فريتز وباقي العمالقة التسعة. قد تبدو لكم هذه الصورة عادية، لكن إن ذهبنا لأغنية نهاية الموسم الثاني وتحديدا في آخر مشهد من الأغنية سنرى نفس الصورة، لكن هذه المرة قاموا بالشطب على عملاق يومير فريتز. فهل لهذا علاقة بزوال لعنة العمالقة في الأنمي؟ لأننا لم نرى أي شيء يدل على كسر لعنة العمالقة في المانجا، والتي لم يستطع إيسياما فيها توضيح جميع التساؤلات في القصة، وهذا لأنه كان مصرا على كون الفصل 139 هو نهاية القصة، ولأن الرقم 139 في علم الأعداد يرمز لنهاية دورة وبداية دورة جديدة. فاللعين إيسياما خطط منذ البداية لتكون هناك نهايتان مكملتان للقصة. في أغنية بداية الموسم الرابع البارت الثاني ظهرت لنا عدة مشاهد تؤكد أن إيسياما قد خطط للنهايتين منذ زمن بعيد. تبدأ الأغنية مع مشهد لحصن سالطة، وهو المكان الأخير الذي توجه إليه إيرين في نهاية المانجا. لو لاحظتم جيدا سترون البخار الذي أطلقته الدودة في الفصل 138. هذا المكان لم يدمر أبدا في نهاية المانجا، لكن في المشهد التالي نرى وكأن قنبلة انفجرت في ذلك المكان. فبالله عليكم، هل رأينا هذا الانفجار حقا في المانجا؟ سيأتي بعض الأشخاص في التعليقات ويقولون لك هذا الانفجار بسبب تحول إلديان لعمالقة، ولهذا سأعطيكم دلائل أخرى من نفس الأغنية تؤكد أن إيسياما قد وضع مشاهد لنهاية المانجا ومشاهد نهاية الأنمي في هذه الأغنية. في هذا المشهد نرى الطيور التي تحلق بجانب المنطاد، وهي إشارة لنهاية المانجا التي عاش فيها التحالف. لكن في نفس الأغنية نرى تلك الطيور متساقطة واحدة تلو الأخرى، وهذا ليس إشارة إلا على موت التحالف في نهاية الأنمي. في أحد المشاهد من نفس الأغنية ظهر هذا المشهد الذي أمامكم. ركزوا معي جيدا في التفاصيل، لأن هذا المكان هو نفس المكان الذي ظهر فيه كل من ليفاي وغابي وفالكو في الفصل 139. هذا المكان الذي يعد من ضمن الأماكن التي لم يصل لها هدير الأرض في المانجا، لكن من المتوقع جدا تدميره في نهاية الأنمي. بعد ذلك المشهد بالضبط يا أصدقاء ذكرت الكلمات التي لن يستطيع أي مشكك الحديث عنها: دمار وانبعاث، أنت العدو الحقيقي. الدمار هو موت إيرين، والانبعاث هو ولادته من جديد. إيرين في الخط الزمني الأول مات من لعنة العمالقة بعد مرور 13 سنة. في الخط الزمني الثاني مات إيرين قبل انقضاء مدة لعنة العمالقة. أما في الخط الزمني التالي يبقى خيار واحد هو تخطي عتبة 13 سنة، ولن يكون هذا إلا ببقاء إيرين حيا في نهاية القصة. فلقد بدأت القصة كمانجا سنة 2009 وستنتهي كأنمي سنة 2023، وهي بالضبط 14 سنة. في الفيديو السابق قلت لكم أن إيرين سيحقق الفوز في نهاية الأنمي تزامنا مع فصل الرابع، وهذا ما تحدثت عنه العديد من الأغاني الخاصة بهجوم العمالقة، وكما وضحنا في العديد من المقاطع. من خلال دراستي لمواعيد صدور كل ما يتعلق بهجوم العمالقة، فقد وجدت أنهم دائما ما يستعملون الأرقام الشهيرة 1 3 9 و13، حيث بدأت القصة كمانجا في سنة 2009 وبدأت كأنمي سنة 2013 وستنتهي كأنمي سنة 2023. ومن المتوقع بالنسبة لي أن ينزل التريلر الخاص بالبارت الثالث في الشهر القادم، أي الشهر التاسع. أما بالنسبة لليوم فغالبا اليوم الأول أو اليوم الثالث عشر من شهر 9. أما بخصوص موعد صدور البارت الثالث فمن المتوقع أن يكرر استوديو مابا نفس الحركة في البارت الثاني، وينزل لنا الأنمي يوم 9 من الشهر الأول، وينتهي البارت الأخير مع بداية موسم الربيع في شهر أبريل. كما انتهت نهاية المانجا، أي أنه يبدأ مع الشتاء وينتهي في الربيع كما قالت أغنية الشتاء الثالث عشر. لكن يوجد احتمال آخر وهو الأقرب بالنسبة لي. هذا الاحتمال هو أن يبدأ البارت الثالث في موسم الربيع مع بداية شهر إبريل سنة 2023، وبهذا يكون تاريخ نهاية المانجا هو بداية نهاية الأنمي. وإن تحقق هذا فسيكون موعد التريلر بالضبط هو الشهر الأول من السنة القادمة.